يا جماعه انا ممكن اعمل اللي هو الجيم بتاع الجيري ده اللي هو واحد يختار واحده مش عارف ايه كله خلاص معايا عشان لو وش انا اختار ماشي يلا انا دور خلاص اصبري على حسن اختاري انا خلاص انا اخترتها هشيلها صح كده؟ ما تشيلهاش يا ماما اختاري يلا انا هبتدي خسرت؟ نعم طب كده ما خسرتيش انت بتدريش انا لو عارفه كنت كترت البتاع كده طعمها حلو قوي كل يوم تمام ماشي عشان جنب عشان الصابون ماشي ها ماشي لا انت ليه لا بتقول لا هو ايه انت جاي تختاري نفس الحاجه ايوه هي دي انا اللي كسبت مع اني مش عارفه اي حاجه بس انا اللي كسبت اللعبه